عن جد؟ شوف. آنسة ديفيا، أنا كتير مبسوط. وأنا كمان مبسوطة. بصراحة في شي حابب إني أقوله. إيه. شي مهم كتير، ضروري تعرفي. قلي، أنا عم بسمعك. شو في؟ شي عميق كتير، شي أعمق من النهر كمان. الحب. حب؟ حب مين؟ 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 بدك قول؟ أمار، إذا بقلك إني بحبك كتير فأنتي رح تزعلي، حتى إنك ما رح تحكي مع أمار أبداً. أمار سفدر بدهاي كتير كتير مغروم. أنا بقصد أنا كتير بحبك. أمار، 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 شبك؟ شو عم تساوي؟ أمار اصحى. لك هاد شو عم يعمل؟ أمار، أمار اصحى، شبك؟ أمار. أخي تعالوا بسرعة، تعالوا بسرعة، احملوه احملوه بسرعة، خدوه على البيت، يلا بسرعة. فوتي. ما في داعي تخافي أبداً، يلا يلا. أنت ليش جبتني لهون؟ خلينا نطلع إذا بتريد. كامنة، لا تخافي مني بالمرة. شو هالحلا كله؟ أنت اليوم كتير طالعة ظريفة، كل يوم عم تحلي أكتر وأكتر. أنا كيف ما شفت هالجمال من قبل؟ إذا بتريد لا تعمل هيك، اللي عم تعمله كتير غلط. كامنة، أي غلط هاد؟ طالما نحن الاثنين بنحب بعض فشو المشكلة إذا نحن تقربنا من بعض؟ كامنة، أنا بحبك كتير لدرجة إني ماني قدران بعد عنك أبداً. لا سمرات، هالشي غلط، هذا غلط وما فينا نعمل هيك لمجرد الحب. رجعني على البيت إذا بتريد، لو كنت بعرف إنك رح تجيبني لهون ما كنت اجيت معك أبداً. هذا هو حبك؟